السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من فيديوهات قناة عالم التربية. إن شاء الله اليوم سنرى الدالة الجديدة، وهي الدالة الجديدة في أوفيس 365 وخاصة في الإكسل، وهي دالة ريشيرش إكس. إذا بعد ما شفنا في الفيديوهات السابقة دالة ريشيرش في، اليوم غنشوفوا واحد الدالة اللي أكثر فعالية، وهي دالة جديدة لن تجدوها في النسخ القديمة وإنما في النسخة الجديدة. وأحيلكم على تحميل النسخة المجانية أوفيس 365، وغتلقاو فيها هذه النسخة هذه أو ابتداء من أوفيس 2016. إذا ابتداء من أوفيس 2016 غتلقاو فيها في الإكسل ديال هذه النسخ هذه، غتلقاو هذه الدالة هذه. النسخ قبل ذلك 2013 2010 2007 2003 ما غتلقاوش فيهم هذه الدالة هذه. إذن هاد الدالة هذه غتبسط لنا كثيرا عملية البحث عن المعلومات داخل قواعد البيانات في الإكسل. إذا مثلا عندنا هاد القاعدة البيانات هذه، غادي نشوفوا أولا حدود الدالة ريشيرش في. إذا بعد ما غنشوفوا حدود الدالة ريشيرش في، نشوفوا واش كاين إمكانية أننا نلقاو حلول بالدالة ريشيرش إكس أم لا. إذا الدالة ريشيرش في سبقنا شفناها، إذا باش نعرفوا التعريف ديالها وداكشي غنرجعوا للفيديوهات السابقة وغندير مباشرة تطبيق. إذا مثلا أنا غادي نقلب على مثلا غادي نجيب هذا، غادي نبدل هاد لي كولون هادو. لاحظوا، إذا غنجيب هذا مثلا، غادي ندير كريي واحد لا كولون هنايا انسيري، وغادي نجيب مثلا لو نو غادي نجيبو هنايا. لاحظوا ممتاز. إذا بعد ما غنجيب لو نو هنايا غنحاول نقلب عليه بالسي. إذا تساوي ريشيرش في، إذا لا فالور ريشيرش قلنا هي هادي، ثم طابلو دو ريشيرش هو هذا، إذا هو هذا مزيان، ثم بوان جوج ثم بوان صفر. إذا لاحظوا ملي غنقلب على لا ريشيرش شنو كيعطيني ايرور. علاش ايرور؟ لأن الطابلو محطوط بالمقلوب، لأن أنا كنقلب على هاد لا فالور هادي. هاد لا فالور هادي خصها تكون، يعني هاد لا كولون هادي خصها تكون هي الأولى، عاد ممكن نلقى الريزولطا. إذا لما كانتش ديك لا كولون هي الأولى ما يمكنليش نلقى لو ريزولطا. إذا كيفاش غادي ندير نلقى لو ريزولطا؟ إذا لاحظ دابا خصني دائما يكون عندي داك لا فالور شيرشي تكون هي الأولى في الطابلو. إذا ريشيرش إكس غتحل لنا هاد المشكل هذا. ثم ثانيا عندي الحالة الثانية وهي هذه. لاحظوا، إذا غادي نحاول نجيب هذا هنا، وغادي نجيب هذا مثلا، غنحيد هذا. لاحظوا، ثم غنعاود لا ريشيرش. إذا غندير ريشيرش في، إذا غادي ندير لا فالور شيرشي هي هذه، فين نقلب عليها مثلا في هاد الطابلو هذا مثلا كامل، نسيليكسيونيو كامل. لا فالور غونفويي قلنا هي رقم جوج، بغيت انا لو نو، ثم غندير صفر باش يعطيني لا فالور اكزاكت، ثم هو عطاني لو نو. اذا لاحظوا هذا عطاني هذا، ولكن لاحظوا الان ملي غندير هنايا انسير، شوفوا شنو يوقع. إذا ملي غندير انسيري شنو عطاني الصفر. إذا علاش؟ لأن كتخدم بالانديس ديال كولون. إذا لانديس كولون، هاد لانديس هنايا راه هو جوج، إذا هو الثاني عندي دائما اللي فيه لا فالور شيرشي هو الأول اللي موراه. بما أنه فارغ دونك عطاني واحد القيمة اللي هي صفر. إذا القيمة ديال الفارغ هي صفر. إذا هاد لا ريشيرش بلي ما كتكونش دائما فعالة، خاصة إلا كانت لا فالور شيرشي في الوسط ماشي في، يعني في وسط الجدول، ولا فالور ريشيرشي كتكون قبل منها ماشي بعد منها في الطابلو، وبالتالي كنلقاو الحدود ديالها يعني قليله، كنستعملها في ان سول سونس، يعني في اتجاه واحد. غنشوفوا الان لا فالور ولا لا ريشيرش اكس. هاد لا ريشيرش اكس شنو هي؟ اذا لا ريشيرش اكس كيكون فيها 5 لي بارامتر، ماشي بحال لا ريشيرش في فيها 4 لي بارامتر. اذا دائما كيبداو بجوج بهم بلا فالور شيرشي. هنا كما بقيناش كنهضروا على طابل دو ماتريس، ولينا كنهضروا على طابل دو ريشيرش، وحنا نشوفوا الفرق بيناتهم. اذا في ريشيرش في كنا كنسيليكسيونيو الطابلو اللي بغيناه كامل. بالنسبه للريشيرش اكس لا، غنبقى نسيليكسيوني لين بلين، يعني اللين ديال ريشيرش بوحدها فقط، سواء في لا فالور شيرشي ولا في لا فالور غونفويي. ثم عندي البارامتر ديال الطابلو غونفويي، ثم البارامتر سينون تروفي. الا ما لقيتش هذيك لا فالور شنو غنعطيه؟ مثلا ريشيرش في مثلا الا ما لقيناش هنايا مثلا لا فالور، كيقدر يعطيني مثلا، غندير هنايا مثلا او. لاحظوا شنو غيعطيني ان ا. اذا هذه لا فالور نون تروفي، ما لقاش هاد لا فالور. هنا في لا ريشيرش في الا بغيت ندير شي حل اخر خصني نزيد معاه واحد فونكسيون وحده اخرى هي سي ايرور.
وعاد كندير لا فالور نون تروفي، كندير مثلا صفر ولا كنلقى وعاد كيعطيني لا فالور. ولكن في ريشيرش اكس لا، عندي نقدر ندير البارامتر داخل لا فونكسيون. ثم عندي المود كوريسبوندونس بحالو بحال هذا. هنا كنا كنديرو اكزاكت هي صفر، حتى هذا تسمى اكزاكت وعنده خصائص اخرى. اذا هاد ريشيرش اكس ما كتخدمش، كتخدم في كاع لي سونس دو ريشيرش، سواء ريشيرش فيرتيكال سواء ريشيرش اوريزونتال، يعني في كاع لي سونس، يعني لا فاي ديالي نقدر نتحكم فيها كامله. ثم عندي المود ريشيرش. هنا المود ريشيرش هنا ما كاينش في لا ريشيرش في مود ريشيرش، هو واش نبدا نقلب من التحت ولا نبدا نقلب من الفوق ولا منين بغيت نقلب. اذا عندي امكانيات كبيره جدا في هاد لا ريشيرش في لا ريشيرش اكس. ونبداو على بركه الله وعندنا خصائص اخرى. اذا كنديرو تساوي. اليوم غادي نخدمو فقط يعني غير كيفاش غنخدموها بحال ريشيرش في. من بعد ان شاء الله غنشوفو كيفاش غنخدموها بوحدها، يعني غنشوفوها بوحدها في جميع الحالات ديالها ونخدمو بها. اذا ريشيرش اكس، اذا لا فالور ريشيرش هي هذه، ثم الطابلو دو ريشيرش. لاحظوا دابا الطابلو دو ريشيرش ماشي خصني نسيليكسيوني هادشي كامل، لا ماشي بحال ريشيرش فيرتيكال كنت كنسيليكسيوني يعني كنسيليكسيوني هكذا. لا دابا مابقاش عندي هاد الامكانيه هذه، كنجي كنسيليكسيوني غير لا طابل هي هادي. اذا هادي فين غنمشي نقلب؟ غنمشي نقلب هي في هاد لا كولون هادي، ثم غندير بوين فيرغول. غيقول لي شنو بغيت نعطيه. هنا بغيت لو نو، غادي نمشيو نسيليكسيوني لو نو فقط، يعني ما عندي ما ندير بشي الاخر. لاحظوا. ثم غيقول لي سينون تروفي، غادي نخليها خاويه، ندير دو بوين فيرغول، ثم غندير لا فالور زيرو. هنا كيعطيني اما كوريسبوندونس اكزاكت، الاخر كيعطيني اما اكزاكت اما يعني ابروكسيماتيف. هذا تيعطيني خيارات بزاف. هنا تيعطيني اكزاكت و اكزاكت و انفيريور سويفون، يعني كيعطيني اللي قل من العدد. مثلا بغيت واحد النقطه كيعطيني اما مثلا عندي واحد النقطه وما لقيتهاش، مثلا عندي مثلا نقلب على التلاميذ اللي جابوا قل من 18، واحد التلميذ جاب تقريبا قل من 18، غادي نمشيو نشوف شكون اقل نقطه قل من 18 هي اللي يعطيها ليا، او لا كوريسبوندونس اكزاكت سوبيريور او سويفون، يعني كبر من واحد العدد. وهذه كنخدموها بطبيعه الحال الا كان عندنا شي حاجه ديال الحسابات ديال ليكونومي ولا شي حاجه. حنا بالنسبه لينا اليوم هو عندنا كوريسبوندونس اكزاكت، وغادي نحطوها نديرو ونسدو القوس ديالنا. ولاحظوا هنا خدمت هي 4 لي بارامتر. هاد البارامتر سينون تروفي درت دو بوين فيرغول، يعني ما خدمتوش، يعني بحال ما كاينش. ثم هاد مود ريشيرش ما خدمتوش، غادي نشوفو في الفيديو المقبل ان شاء الله كيفاش غنخدموه مع دي فالور ابروكسيماتيف، يعني يكون عندنا واحد لابلاج دو دوني مثلا تافيا ولا شي حاجه وغنخدمو بها. ثم لاحظوا كيعطيني لا فالور. هذه الحاله الاولى. عندي الحاله الثانيه، بغيت نخدم لا ريشيرش في ولكن بغيت ندير هادو كاملين. اذا كنا كنديرو ان في لا ريشيرش في كنا كنديرو هاد لي فونكسيون كلهم كنعاودوهم، يعني كنعاود باش نخدم هنا كل وحده خصني نكتب فيها. لاحظوا كل وحده خصني نكتب فيها لا ريشيرش في. دابا ريشيرش اكس واش ممكن تعطيني هادشي بلا ما نكتب؟ يعني بغيت لو نون لو برينون لا دات نيسونس كلهم دفعه وحده. غير هنا الشرط ممكن تعطيهم لي ريشيرش اكس ولكن بشرط يكونوا متابعين، يعني في الطابلو هنايا يكونوا متابعين. يعني هاد لي بارامتر علاش كنقلب على لونو خصو يكون هنا هو الاول، ثم لو برينو يكون موراه، ثم لا دات نيسونس تكون موراه. صافي. اذا هكا غنخدم وغنجي شنو غنبدل. غنحيد هادشي وغادي نجي. اذا ريشيرش اكس لا فالور شيرشي هي هادي، فين غنقلب على هاد لا فالور هنايا. لاحظوا. ثم دابا في الطابلو غونفوي كنا قبيله بغيت انا. لاحظوا انا غنكتب لا فونكسيون في نو اليف، ما غنكتبهاش في برينو في دات نيسونس. قبيله درت في الطابلو غونفوي غير هذا، دابا ما غنديرش غير هذا. لاحظوا غنسيليكسيوني هادو كاملين بشرط يكونوا متابعين، الا ما كانوش متابعين ما يمكنش تنجح هاد العمليه. ثم غندير دو بوين فيرغول، ثم غندير صفر وغنسد القوس ديالي. ولاحظوا اذا لاحظوا وكيعطيني النتيجه فيهم كاملين. اذا لاحظتوا اذا عطاني النتيجه انا كتبت لا فونكسيون غير مره واحده وهو كيعطيني النتيجه على كاع يعني لي شون الاخرين. بشرط هاد الطريقه الثانيه كتنجح فقط الا كانوا العناصر متتاليه في الطابلو، الا ما كانوش متتاليه ما يمكنش يعطيهم ليا هذا. ثم ثانيا الى غادي نرجع لا فونكسيون نشوفوا المزايا ديالها. دابا المزايا ديالها قلنا ان ريشيرش اكس غادي نعاودوها، قلنا لا فالور شيرشي هي هذه. لاحظوا دابا الان بغيت انا نقلب على لاحظوا غادي نقلب مثلا بلو برينو. لاحظوا هو به غنقلب وغادي عاد من بعد نبدلو. ثم غادي بغيتو يعطي لي سي ان. لاحظوا وثم غندير بارامتر وندير صفر. بطبيعه الحال هنا غيقول لي نون تروفي، علاش؟ لان انا داير هنايا. غادي نمشي مثلا ندير برينو 4 مثلا. لاحظوا
دابا شوفوا لا فالور علاش تنقلب. لاحظوا لا فالور العكس دابا الطابلو. شفتوا اذا الطابلو هذا هو هنايا عندي لا فالور شيرشي كاينه في الوسط، هي اللي كنقلب عليها هي. ولاحظوا لا فالور غونفويي هي هنايا. لاحظوا اذا واخا العكس يعني في جميع الاتجاهات كيعطيني لا فالور. مثلا بغيت نقلب مثلا على لاحظوا كنقلب لو برينو دائما، بغيت نقلب على لو سكس غادي يعطيني كذلك لو سكس. لاحظوا كيعطيني. اذا كتمشي في جميع الاتجاهات على اليسار وعلى اليمين كذلك. ثم غنشوف في حالة الا ما لقيتش، مثلا الا ما لقيتش هاد لا فالور، مثلا لقيت مثلا 25 22، لاحظوا ان ا. اذا هنايا هذاك علاش كنجيو لهاد بين النقط هنايا بين الفواصل نقطة، وغادي نجيو ندير مثلا نو تروفي. وهادشي اللي ما كانش كيمكن تعطيه ليا. لاحظوا هنا ما لقيتوش كيعطيني نون تروفي. اذا فونكسيون وحده كنقدر نخدم بزاف ديال العناصر. اذا هذا كل ما لدينا في هذا الفيديو. ان شاء الله في الفيديو المقبل ان شاء الله غنشوفوا المود كوريسبوندونس، يعني مود ريشيرش، يعني غنشوفوا هو هذاك لو مود اللي كنهضروا على ابروكسيماتيف. وغنشوفوا اشياء اخرى حول لا ريشيرش في. هذا الفيديو فقط تعريفي. قلنا لا ريشيرش في فيها 5 لي بارامتر. حنا خدمنا اليوم اذا في الاول خدمنا 3 4 لي بارامتر، ومن بعد زدنا سينون تروفي. اذا هذا كل ما لدينا في هذا الفيديو. الى فيديو مقبل ان شاء الله، فتقبلوا اطيب التحيات والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.